طبعا انت تدري هذا القرآن شقد عندنا مقدس، شقد عندنا عظيم. لك المريض مالتنا من يوصل الموت نخليه على راسه، لو نختم له آية من الآيات الكريمة على مي أو على أي شخص يقرأ على المريض يطيب. وأنت جاي تلعب بالقرآن اللي هو تاج راسك وراس اللي دفعك وراس عشيرتك. لك هذا نعبده عبادة، هذا قد يعني هيك شلون تتخيل حياتنا، هذا الشرف مالتنا، هذا القرآن أعز من عندنا، وأنت جاي تضامط بكلام الله. لك أنت ما عندك حتى شو اريد احكي، ما اريد اتجاوز احترام القرآن الكريم بيدنا. لك هذا نقدسه تقديس، هذا من نلزمه بيدنا، لازم متوضين، لازم طاهرين، لازم نظيفين، يلا نلزم هالقرآن. وانا افتخر اليوم لان ادافع عن كتاب الله.